ايوا كما كتعرفوا الاخوان، في الشرق الاوسط راه ترونات صافي، الحرب العالمية الثالثة وصافي، ما بين جوج، ميريكان واللي ما كيتسماوش ضد ايران. المهم تبلبلات وصافي، وتقاسوا فيها حتى الدول ديال الخليج. المهم الخلاصة ديال هذا الشيء، اجي تشوفوا ديالنا، قال لك اسيدي باغيين يتضامنوا مع ايران. كيفاش غادي يتضامنوا مع ايران والشعب ديال ايران هو فرحان حيت مشى لهم داك المرشد الاعلى ديال ايران وفرحان عباد الله، وحزب الله ديال لبنان الدرع ديال ايران وما تضامنش معاهم. نزيدوك عاوتاني والحوثيين اللي عندهم العرق والدم والجدر ولا ما نعرفش داكشي وما تضامنوش مع ايران. بوليخاريو اللي كتدعمها ايران بالاسلحة والمسائل وما دارتش هادشي. ولكن هادو المساخيط ديالنا ما فهمتش كيسخن عليهم بعض الخطرات راسهم، ولكن سرهم العصا. تحية للامن ديالنا، راه حبس داكشي، قالوا لهم حيدوا عليا الزمار، سيروا بحالكم تقعدوا ليا من هنايا وساخيط الوالدين.